تيكون عندك لاعب في اي مركز وتيتصاب، واش ما كتسنى شي تيبرا تيمتثل الشفاء؟ ربما يمشي 3 الاسابيع 4 الاسابيع تيتصاب وعادي الله كيجي. دابا الامور عادية جدا. حنا النية ديالنا هو ان حنا خصنا نجيبوا مدافع اللي غادي يمشي مع ال système ديال اللاعب، ما غنمشيش نصنعوه. كون كنا غادي نمشيو نعطيو ال commander ودابا في شي شركة اللي كتصنع المدافعين ولا المهاجمين، كون عطيناهم العينة ديالنا وخرجوا لينا وتهنينا. حنا راه كنقلبوا شي هذا المدافع ولا بالاخص المهاجم اللي كدوي عليه. حنا 40 مليون نسمه في المغرب، يلاه عندنا ثلاثة اللي كيعيا ما يقلب المدرب الوطني وكيلقى 3 ولا 2 الخيارات اللي عنده. السي النصيري راه هو كيلعب في واحد الفريق متبعو، ولكن بعض المرات كون ما كانش هذا النصيري كان غير ايوب الكعبي وطيب، ما كاينش الغالب الله. وهذا مشكل ماشي عند الوداد بوحدها، عند الفراقي كاملين ديال العالم. حيت تقول لي لا جيب واحد في المستوى ديال الوداد، شنو غنجيبو؟ كنقلب فين ما كاين. حنا خوينا البلاصة، كان عندنا صامبو ما عجبش بزاف ديال الناس، ولكن فرقه اخرى عجبها ها هي خداتو.